عظيم عظيم. شو بدي لك حتى ايدك انه انتبهوا على كل شغله شو عملت هالمرة. انت عن جد برافو زينة، هال time منيح كثير. انتبهوا على ايدك حتى. لحقت حركتها لاخر شيء. برافو. ايه بقى هاي الشغلة اللي كثير منيحة هالمرة، وبعدين ال expression وصلت انك تعمليها كل مرة، وهذا اهم شيء. وبالك الشكل كيف طالع شعراتك، مش طالعه teinte. لا خلص بهوليك الحالة عملوا لك teinte بقى. النهار اللي قلت لي teinte كانوا شعري يعني انه انا ما بحب بحب اكثر شيء simplicity عند المراة، هو اللي بيعملها spécial مثل ما هي يعني. كثير منيح. بدي اقول شيء، زينة من الناس اللي انا بالنسبة لي بياخذوا تعليمات، يعني بتحسن. بعرف ال expression تبعها قديش محسن بالنسبة لي، بشوف كثير هيك حتى صوتا انه قد المقدرة عم تجرب تعمل انه الاشياء بطريقة وعم تعرف تحتال على اشياء معينة شوي مرات مثل بقول واحد الفيبراتو دون انتباه الاي اللي بيخليهم يعملوا الواحد، يعني كل حدا عنده مشكلة باللفظ عندكم هون ومعروفين مين. طبعا تتأيد، بتجرب تتأيد بالملاحظات، بس ال couleur اهم شيء تلقي ال position حتى يكون ظابط مع تحته والقلب. اول شيء بنحيي زينة ونقول لها يكون شيء. زينة من الناس اللي استفادوا من الاشياء اللي قلنا لهم، يعني تعلمت اشياء. انا زينة مش هي نفسها بشوفها اول نهار اجت لهون، تغيرت كثير في.